ايوا البنات، اليوم جيت نوريكم la collection اللي عندهم في الجيل تاع، شوفوا الجلابه، هذا قفيطين ديالها. Bien sûr الكاميرا كتحقر، ما كتبينش، ما كتعطيش حقها، ما كتبينش la pièce comme il faut. هذا القفيطين ديالها، الناس اللي كيبغيو يلبسوا القفطان لتحت. هادي الشليليبات تاعها، شوفوا bien، حاجة صغيره. شوفوا الخدمة في الكميمات، شوفوا الطوق، الطوق يا لاله. نوريكم الخلاص، تبارك الله ما شاء الله. عندي واحد الام هادشي الخدمه. ايوا البنات، هذا deuxième article. شوفوا ليا الجلابه كي داير، ما شاء الله، كل على ثلاث سنة فنانة. ايوا البنات، رمضان جا. ايوا اللي بغات الجليبات الفنات، شوف شوف اللون، شوف الخدمة، اقسم بالله ما عطيها حقها، بحال كي دايرة في la vérité، كي دايرة face. ايوا هانتوما البنات، هذه الجليبه الثالثه. ماما قالت لي وريهم الفوله، حتى الخضرة عندها الفوله ديالها وداكشي، ولكن ما يخدموش الجلابه تبان comme il faut. شوف شوفوا الكتيفات، رغم انها تصور معايا راه ماما شوية زاد عليا في la taille ديال الكتاف والصدر، ولكن رغم ذلك جاتني، يعني الا خديتوها اختارتكم هداكشي غتجيكم حسن. شوفوا ما شاء الله. ايوا لي دابا شوفوا لي الخدمة ديال المردوخه، انا اللي مردوخه ماشي الجلابه. شوف شوفوا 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 شوف، بعدا واحد الحاجه، الناس ديال السواق، داك الشيء ديال السوق ما غاديش يفهموا في هادشي، الناس الذواق هما اللي يفهموا فيه. شوف شوف الخدمة كي دايرة، شوف الخدمة ولا غلطه، شوف ما شاء الله. شوف شوف هانتوما البنات، لوني فلون، شوف شوف لوني فلون، شوف الخدمه، شوف شوف الفتيحات كي دايرين، شحال غزالين. شوفوا، راه انا والله الا دار في التصوير ما كنعرفش نصور. هانتوما دورت لكم الكاميرا، راه oups، راه ما راه ظلمتها في التصوير. شوف شوف، انا ما تنعرف نصور comme il faut، ولكن راه شي حاجة عييت ما نقيس، غنوريكم داكشي الاخر غير في سميتو.